الزين ديالي. نعم. يلا نمشيو نخرجوا شويه. نمشي. شحال هادي نمشيو لشي مول، نمشيو نشربوا شي قهوه، نبركو قدام البحر، نضحك انا وياك، تضحكي معايا قدام ما خرجنا. نعم، فين نمشي؟ فين ما بغيتي انت، وجيبي لنا ديك سميتها اللعيبة ديال امك. واش اللعيبة ديال امك ما فهمتش؟ هذيك المراة سميتها اللي جبتيها معاك، ديك اللي جايبها معاك، ديك امك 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 سميتها وجي ليا. رشيد امي، ويلي هاد تسمع لي نقول لها امي، حيت حاطه الراس عليا مسكينه، مرا كبيرة وكتصابرني بحال بنتها، تنقول لها امي، تندير لها خاطر. ماشي مشكل، انت بحال كي امك كي ماشي امك، المهم مرا كبيرة وانت قلبك زوين. انا هادشي علاش كنموت عليك انا وكنحماق عليك، حيت فيك القلب ديالك رطب. وجيبي لنا ديك اللعيبة ديال امك، تمشي معنا تشرب شي قهوه، انا كنتسناك. عرفتي شنو؟ غير بلاش، خليتها الغدا، الغدا ونشوفي ما بغيتي نمشيو شي restaurant ولا شي حاجه. طاح عليا الضيم، صافي حتى الغدا ونديرو شي قهوة انا وياك ولا شي restaurant، ياك؟ صافي حبيبه ديالي، وقتاش ما بغيتي، لا ما خسرش الحبيبة ديالي، وقتاش ما بغيتي امري امرين وانا معاك. تهلاي في راسك وارتاحي. دابا نمشي بيت، ماشي مشكل. مرحبا بك في دارك. سامحيني. كنتمنى تكون هذه اخر كذبه بيناتنا. اول كذبه واخر كذبه فرح، والله ما عمري كذبت عليك في شي حاجة. سليم، راه انا مراتك وغادي نبقى معاك حتى تبرى. قابل عليها كيف ما انا. انا ما عنديش مشكل مع المرض، انت مريض وشي نهار غادي تبرى وغتولي طبيعي. انا عندي مشكل مع الكذوب. والا كذبت راه حيت خفت عليك. شتي الكذوب ديالك فين وصلنا؟ انا بغيتك حيت شفت فيك امي وبا اللي تيتمت منهم وانا صغيرة. انت كنتي شي حاجة كبيرة في حياتي، داكشي علاش انا تصدمت ملي كذبتي عليا يا سليم. عارف والله ما باقي نكذب عليك في شي حاجة. ياك ما مخبي عليا حتى شي كذبه اخرى بعدا، ياك؟ والله العظيم الى اخر كذبه. سامحي. واش ضحك؟ ما تحس، ما تحسنيش. قلت لك بعد مني، ما تقيسنيش. بشوية عليك. انت اللي السبب ديال هادشي كامل، انت اللي وصلتيني لهادشي، انت اللي وصلتيها علينا. صافي صافي. عجبك الحال دابا؟ عجبك الحال مشى ليا كلشي، عجبك الحال؟ صافي. عجبك الحال هادشي اللي طرا ليا دابا؟ صافي حبيبتي، صافي صافي. يلا كلنا الناس غادي تشوف. يلا. انت كي واش كيهموك غير الناس؟ انت اناني، انت اناني وما كتسواش. ما كنهمكش انا، ما تيهمكش صحتي، ما كيهمكش هادشي هذا اللي مشى ليا، كيهموك الناس. صافي يلا نحيدو من هنا عافاك، يلا. بعد مني غنمشي راسي. نسيتك اختي العصير؟ لا والله ما قاده، غادي نوض نمشي. لا انا مسوكه، فكرتي ونسيني شوية، الله يرحم باك. خلينا نفرحوا بالوكالة ونتفكروا ايام زمان، عقلتي ملي كنا نتجمعوا في العمارة؟ عاقلة والله لا عمرك تبدلي. اختي انا ما بغيتش نتبدل، كنطلب سيدي ربي يخليني في السباع اختي، بغيت نبقى بحال هكا مع الناس. ايوا ما نعرف، زعما بيني وبينك الا بعت لك ديك الحانوت بشي ثمن فاعل تارك، ما غاديش تبدلي عليا، ما غاديش تهزيني في كل السما. ابدا اختي اسيا ما تقوليش هاد الهضرة، انا والله عمر الفلوس لا بدلوني، انا نبقى ديما بحال هكا. الله يقتلني اختي ديما في السباع اختي، بغيت نتمتع بالفلوس ولكن بغيت نبقى ديما كيما انا. ايوا ان شاء الله غادي تتمتعي اختي خديجة وغادي تكون. بزاف فيك ما تبقايش تذكري هاد السمية، الله يعطيك الستر. انا وليت خايفة من جنابي الحياط، وليت كنصحابهم كيتصنتوا ليا، يعطيك الستر. صافي عمرني نعاودها. المهم شوفي انتيا خاصك تكوني شوية قوية وبعدي لك لهاد الخوف. انا الحاجة. الحاجة الوحيدة اللي كتسالي ليا. الحصيصه ديالك غادي نجيبها لك حتى لعندك، صافي؟ ايوا نسي هاد الخوف. الله يجعل سيدي ربي يفرحك. انا بغيت ربي حبيبي يفرحك ويسهل عليك بشي زمان اللي يسعدك، ماشي بحال اللي كان عندي، الله يرحمه ولا دار باش يترحم. صافي صافي، نسي عليك الهم، صافي. يلا انا خليتك. جلسي شوية عافاك. ايوا صافي، راه عندي ما نقضي. يلا ويلا، خليتك على خير، صافي. محتاجه شي حاجة عيطي لي، صافي. الله يطول عمرك، بالسلامة اختي. ما تطوليش عليا. لا لا لا، كوني هانيه، يلا. الله يرحم والديك. أما الله يرحم باك، ما تبقايش تدخلي ليا في حياتي، الله يسهل عليك. ديما تنقول لك هاد الهضره، خليني عليك في الثقه. انا ما دخلتش لك في حياتك، ها احنا باقيين فيه. قلت لي نقصي شوية من هذاك المكياج ولا باقيش تلبسي هاد الحوايج المزيرين، راه كيبانوا بحال عطالباهم، كيبانوا صغار، راكي زعما مرا مجوجه وبراجلك. كيبانوا صغار؟ كاع الناس في عمري كيلبسوا بحال هكا. داك الراجل اللي تيدوي عليه هو اللي تيفاليدي لي حوايجي كل صباح وبشهوته. بس شوها هادي اش من شهوه؟ هي من زمان فين الرجال، كان الراجل اللي غانا حنحن الحس كيتقطع في الدار، بلغتو الا شتيها كتشدك تبوريشه. والله الجلابه الا كانت غنضيقه شوية والله ما تقدري تلبسيها. اودي الله يدينا في الضو صافي. ايوا راه تمشي في الضو، ما تخافيش. انت مالكي مع الرجال؟ بغيتي نعرف. ابا نقولوا كان معدي عليك، الله يرحمه، صفيتيها ليه. عبد العالي مسكين ما تيحركش الدجاجة على بيضها، تا هو دم سنانك ما تتحمليش. عبد الغفور مهلي فيا وفيك وتا هو نسيتي خير وباغا ملي دوزي ليه. مالكي مع الرجال؟ مالكي؟ ما كاين هاد الكره. حبي شويه، حبي حبي شوية الناس. ماشي ماشي، هادي هي. هذيك هي لالاهم اللي في الزين فايتاهم. ايوا. Oui سعاد. ايوا الحمد لله اللي رضيتي بينا وجاوبتي في التليفون. اسمحي لي، راه التليفون كان بعيد عليا، ما سمعتش ال sonnerie ديالو. اشنو، ما ناويش تجي؟ لا ما نقدرش، عمي معدوم مسكين، خايف نخرج تخرج روحه. لا اله الا الله وصافي. سبحان الله العظيم، عمرك ما سولتي فيه وليتي حنين. الله يهديك يا سعاد، هذه راه سميتها صلة الرحم ماشي الحنانة. واخا ما صرفش فيا الخير وكلاني في الورث، ولكن الموت والحياة هذه، المسامح كريم. الله يسامحه. ايوا شنو دابا، ما غاديش الحفله؟ لا désolé ما نقدرش، لا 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 لا. امتى تمشيو نتوما؟ من هنا غنمشي للمسرح. لا ما ترجعيش دابا للدار. لا انا غنمشي direct، ما غاديش ندوز للدار. الله يعاونكم. لا لا، الله يعاونكم. يلا خليت لك الراحة. سلام سلام. واش من نيتك كتبالي على الوكاله؟ واش عندك شي عقل ولا ما عندكش؟ اختي انا كتبت عليها، قالت لي هي غادي تبيع وغادي تجيب لي رزقي. فكها حريرتك بعدا، بقى الكلب والشراع عتيقه انتيا. واش انت طيحه على راسك؟ لا هذيك مغرسه العينين راه باينة فيها غداره، هذيك هي اللي غتجمع لك حب وتبن. ويلي. انا بعدا ما تيقاش فيها. تصنتي ليا مزيان وحلي ودنيك، هذه اللي كتهضر معاك راه التجربة ديال 30 عام ديال القانون، وبحال هاد النموذج هذا راه جبت منهم بزاف ملي كنت نقرا في المدرسة ديال سويسرا. الله يستر اختي رشيده، ما تقوليش هاد الهضرة. دابا هاد الوكالة اللي درتيها، درتي فيها شي شرط باش لا بغيتي تلغيها ولا شي حاجة؟ لا اختي ما شرطت عليها حتى حاجة. ويلي. والله قلت لها بيعي انت وجيبي الفلوس. صلاين في الواد لك يديك مشيتي فيها. ما تقوليش هكا اختي رشيده. رشيده فيك ما يمشي للسطات. ايوا هاني مشيت للسطاط، اش غندير فيه؟ شوفي لنا هاد خيتي علاش كدور، هادي راه غير هبيله والله الا تدورها بجوج كلمات تضحك عليها. سيري شوفي لنا علاش مطويه. سيري اختي الله يرحم لك الوالدين اختي رشيده، سيري. ايوا الله يقدرني على فعل الخير. ورشيده لا غديري الخير خصك ديريه هو هذاك ياك. هادي راه هبيله لا ضحكتي عليها ربي عمرو يسمح لك. رشيده فيها شوية د الكذوب، راه حنينه ولكن فيها شوية ديال الفخرات ياك رشيده. انت ماشي زدتي فيه؟ ايوا بزاف. شتي هاد الخير اللي كان غادي يعيشني في الدل ناقص منه كاع. وصافي صافي اختي رشيده، اجي شوفي راه انا تيقاتك. عتيقه راه ما تنكذبش عليك، راك ديما هذيك حدا راسك. نعم اختي. اختي، شتي هاد العوينة هادي ولات كتحرقني، كيبان ليا بحال السلوكه في قدام عيني. لا صاحبتك، ما تحيديش الفاصمه. اش قال لك الطبيب؟ خصها ديما تبقى مغطيه. ما قديتش، بغيت نقضي الشغل، ما بغيتش نبقى هكا عيني. لا، ردي فاصمتك صاحبتي. فين هي؟ راه نركبها لك. راه في البيت. سيري جيبيها، سيري. بركة عليا. ما كليتي والو، غير شويه. ما قداش، قلت لك بركة عليا. فرح. عفاف، اش كديري هنا؟ بغيتي نشوفك كيف بقيتي. عندك الوجه تجي تشوفيني هنايا؟ سمحي لي، والله ما كنت ناوية ندير لك شي حاجة خايبه. خرجي عليا. عفاف، عفاف، انا راه عطيتك ولدي، عطيتك الكبده ديالي، وانت دابا جربتي الكبده شحال غاليه. حرام عليك، انت السبب ما خليتيش فرحتي تكمل. حرام عليك يا فرح. ماشي انا عفاف، ربي اللي ما بغاش. شوفي، من اليوم شتي ولدي مولاي احمد صافي، ما عمرني نعاود نسول فيه ولا نجي جيتو. غير سمحي لي يا عافاك، سمحي لي. القنطه يا اختي. خوات علينا الدار في الطوم، لا جواج لا خدمه، بقينا بوحدنا. الصراحة نعمه نساتنا، ما عرفتش واش باقا غتدبر لينا في شي خدمة ولا صافي مشينا فيها. البنات، سيقت السطح، خلاتو رشيده حالته حاله، وشوف واش لقيت في بيت عبد العالي. ديال من داكشي؟ ديالنا غادي يكون ديال رشيده، وانا دائما كنشم فيها الريحة وتنقول يمكن هذه غير ريحه ديال جيبها من الزنقة. حتى انا يا اختي كنت شاكه فيها، البريكه ما كانتش كتكمل نهار في الكوزينة. سابت هاد الدار ولا جمعها القتاله ومالين البلية. لا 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 لا، انا داكشي ديال عتيقه مبغاش يدخل ليا الدماغ البنات. حتى انا. وسيروا يا الهبيلات، راكم ناعسين على ودنيكم. انا اللي عارفه اش كاين. اش كاين؟ اش وقع؟ شفتي هذيك سميتها عتيقه، ماشي انا اللي لقيت la carte ديالها، سميتها خديجة. كملي. نوضي سدي الباب وجينا نكمل ليكم، يلا. الو حبيبه، لاباس؟ ça va؟ راكي باقا في كونسيرفاتوار؟ انا غادا دابا la fondation، انا في الطريق، كاين الامتحانات. الله يكون معاك، الله يعاونك. اجي، كيبقى عمك شوية؟ خليها الله وصافي. حالته خايبة. غدا في الصباح بكري خصو يدخلوه ال bloc ديال l'opération. القلب راه عرفتي حالته لا اله الا الله وصافي. السبيطار عامر العائلة دابا، يلاه نزلات الطيارة ديال سيدي عبد السلام ووليداتو. بغيت نجي ولكن ما عندي ما ندير. واخا، وعرفتي شنو؟ خليك انت مع عمك وما يكون باس عنده، صافي. امين، داعمه داعمه. لا اله الا الله وصافي. يلا سلام عليك. يلا بسلامه بسلامه. يلا خليت لك الراحة، بسلامه. وعليكم السلام. عندك البلبوله بلديه؟ موجودة. عبر لي واحد الكيلو. مرحبا. اجي نعمس، بغيت نسولك. نعم لاله. هاد المحل بيع؟ ياك ما ناوية تشريه؟ لا ماشي انا، باغا تشريه بنتي وراجلها حيت عايشين في الطاليان. هو ما خفاك طلعت لهم الغربة ويدخلوا لبلادهم ويستقروا فيها. ياك 20 عام ديال الحرفة وتلوحوني انا الزنقة. بالعكس بالعكس، راجل بنتي الله يعمرها دار، الله يتهلا فيك، وراجل كريم حيت هو ما مساليش، عنده بزاف ديال المشاريع ديالو. وراه قالها ليا، قال لي المحل الا كان غادي يتباع وبغى هذاك السيد اللي مقابل المحل يبقى معايا مرحبا. وشوف راجل بنتي راه غادي يتهلا فيك وما يخصك معاه حتى خير، اللهم اللي تعرف احسن من اللي ما تعرفش. الله يكبر بك. بغيت نقول لك هذا المحل راهم طالبين فيه الثمن. شكون هما هادو اللي طالبين فيه الثمن؟ السمسار ومولات الشي. بغيت تقول لي خديجة. الله يهديك خديجة، وخديجة فين بقينا كنشوفوها؟ طلقات عندنا ديك اسيه راه كتبورد علينا. الله ياخذ فيها الحق، وأما حال مع راسك. اش غادي نقول لك، شي كون بقات خديجة والله تتبيع لي المحل بالثمن اللي عندي، حيت قلبها طيب والله يعمر لها الدار. ولكن ديك اسيه بغيت سيدي ربي ياخذ فيها الحق في هذا النهار هذا. امين. ودابا الا تعاونتي معايا راه غادي تكون بخير وعلى خير. هذاك السمسار اللي مكلف هذا المحل كتعرفو؟ لا ما كنعرفوش. واش كون كنتي كتعرفو غتديني عنده وغادي راجل بنتي ياخذ المحل. عرفتي راجل بنتي بعدا في الطاليان، اش غادي نقول لك، راه هادي اللي supermarché عنده محلات على مستوى، وهذاك الشيء بغى يجي يديرو هو هنا في بلادو. عرفتي شنو؟ ثلاجات، اش من ماكن، اش من هادشي ديال المواد الغذائية، المواد ديال التنظيف، غادي تضرب يديك، ما كاينش شي واحد اللي غادي يصور داكشي اللي غتصور. واش غادي نقول لك؟ قلت لك انا راه ما كنعرفوش، ما كنعرفوش. شوفوا كان ما كنعرف، راه هذه فرصة جات لبين يديك ما تضيعهاش. وانا كنت غادي نعرفو غادي نقول لك راه كنعرفو، ولكن انا قلت لك راه ما كنعرفوش. والخير فيما اختاره الله. فيما اختاره الله. لا اله الا الله. انا مشيت. اجي نقول لك، اجي نقول لك، السمسار راه هو بالعيد اللي حدا الجامع. وكمل اجرك. ويلا معايا وريني الله يرحم لك الوالدين. وبلاتي نعبر لك هذيك البلبوله. واخا سير سير. هذا ديالي ياك. جبتو لك والله العظيم ما لابسها شي مرا، بغيتك تلبسيه بوحدك حيت داك العنيق ديالك يستاهل. كي جاك؟ واو كيحمق. عجبك؟ واعر. عرفتي كي غيجي مع la robe assortie. انا اليوم بغيت نشوفك احسن مرا في الدنيا باللارة. السويكات والخاتم ديالو diamant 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 diamant. تنبريو بجوج ياك. جيتي معاه وجيتي كتباني بحال شي bébé. يخطك عليا. يلا لبسي دوك الحويجات باش نخرجوا، راه ما مساليش عندنا غرض. واخا علاش جاي لنا شي ضياف وانا ما فخباريش؟ لا لا ماشي ضياف، جايين حنا اللي غنمشيو عند الضياف، شي رجال اعمال اللي عارضين عليا باش نهضروا على شي حويجات. صحابك؟ لا ماشي صحابي، انا بغيت نمشي نصيد منهم شي كادوات اخرين، شي كليانات اخرين. لبسي لي هذيك اللبسه وخططي لي هاد ال collier هنا في هاد الخريجيطه هادي، ويلا نمشيو راه حنا تعطلنا على الناس. عرفتي الزين ديالي تنبغي نشوفك فرحانة حيت كنبغيك. ربي لا معاك. شحال غتجيك في هاد 10 المليون؟ هادشي اللي عطا الله. ومالك على هاد الزربه؟ لاله اسيا اللي مزروبه على البيع، ولا كنتي جاية تشري الحانوت راه بعناه وسالينا. انا ما باغاش نشري، انا سمساره وكنقلب على الناس اللي بحالك اللي ما عارفينش مصلحتهم فين كاينه. ما فهمتش، شرحي لي اكثر. انا غادي نشرح لك، ايوا حل ودنيك واسمع مزيان اش غادي نقول لك. انا كنعرف ناس واصلين، ناس غير شكون وشكون، وهذاك المحل اللي باغي تبيعو انت ب 10 المليون في السوق راه جايب 100 مليون، وغادي يتهلاو فيك وغادي يتهلاو فيا انا. ايوا خليك من اسيا وخليك معايا انا. ما عرف فين كنتي مخبيه ليا انت. وقت ما جا الخير ينفع. بسم الله، قيد النمرة ديالي، وهذه راه غير البديه، مازال الخير القدام. ان شاء الله. يلا. شحال؟ 06. الو طه، واش جيتي للدار؟ ما جيتيش؟ لا لا والو، كنسول. بسلامة. والله العظيم السي عبد الغفور انت اللي عرفتي تزوج. وانت سيدي عندك لاله غيثه، الله يحفظها لك. كي دايرة لاله غيثه؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، الحمد لله سي عبد الغفور. مغبولات هذه، بغيتي جيتي للمحل ولا ما كيخليكش هاد الكافره هادي تجي؟ لا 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 لا. قول لي سي عبد الغفور، كاين شي موديلات جداد ولا لا؟ موجود الموديلات، وغادي يجي واحد collection ان شاء الله من برا، وغتلقاي داكشي اللي يعجبك ويعجب هذا الراجل هذا، غير تهزو عندي. بصح؟ دابا خاصنا سيدي نجيو نشوفوا شنو كاين. وعندك ديرنا بحال ديك المرة درتي معنا، غدوزي الشهر اللي فات صدقتي تسنيناك 6 شهور، عاد شنو لك دابا؟ لا لا دابا محتاجه. دوز، راه كاين شي حاجة اللي غتعجبك. لا لا غادي نجي ان شاء الله. ما شاء الله على مدام نعمه، ال collier ديالها غزاله. الله يخليك. هي اللي غزاله، هي اللي جات مع ال collier لاله. هذه عندك فيها الحق. السلامة. Bonsoir. Bonsoir. اهلا وسهلا مدام غزالي، مرحبا، تفضلي لاله. الله. ايوا مبروك ما درت السي عبد الغفور. الله يبارك فيك لاله غزال، فين غبرتي؟ غير مع الخدمة وصافي. امتى ان شاء الله نفرحوا بك انت يا مدام غزالي؟ ايوا انا صراحة après ma première expérience ضروري ناخذ شي شوية ديال الوقت. برافو عليك، غير شوية ما تزربيش. بصح الزواج تا هو ولا صعيب، خص الانسان شوية ديال الصبر، ياك حبيب ديالي؟ ضروري الصبر والمعقول والتفاهم. ايوا بقى لنا غير العشاء، ياك؟ ما هو كاس الحبيبة ديالي. هيا عطاتنا شوية زايدة توصلوا نتعشاو كاملين. عتيقه. اختي. ما قالتلكش راه حاطه المحلات للبيع؟ لا اختي، انا درت معايا غتبيع ليا محل واحد. والله يجيبك على خير، باعت لاله واحد وشدات فيه العربون. لا اختي رشيده ما يمكنش، راه حيت انا عاد هضرت معاها وقالت لي راه السوق ناعسه. الله يجيبك على خير، انت اللي نعستي تشخرصي، نوضي تشلي وتوقدي مع هاد خيتنا هادي. كيفاش اختي رشيده؟ ما فهمتش. هذيك راه كتبيع القرد وكتضحك على من الشارع. رشيده اختي نعيطوا ليها نتاكدوا. عيطي لها. طافي. فوا خليها اختي تتشعلو. عتيقه، انا دابا غادي نوض نمشي، ما فيا ما نسمع تاني شي هضره من نعمه ورجلها، قال لك حكا ما حكا كنبقى ندور في الليل في الزناقي. قاعدي معايا، انا مساوكه فيك اختي رشيده، شتي الدار هنا ما تنقدرش نبقى بوحدي، كنسمع التقرقيب في الليل. ويلي عمر قلبك بالله، قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كيف ما كان الحال راه ساتراكي. الحمد لله اختي الحمد لله، عاون نسيني اليوم. شوفي خليني نمشي غدا ان شاء الله، دابا نصيفط لك نعيمه بكري، خرجي تقدي انت وياها وعمروا هذيك الثلاجة. يلا. جيو بكري عافاك. واخ. في الارض ولا. السماء هو السميع العليم. الله لا اله الا هو الحي القيوم. في السماوات وفي الارض من ذا الذي يشفع. هادشي اللي مع راسي ما جمعش شي. واش ما عنديش الحق توصل يدي؟ نعمة. نعم نعمة، شنو بغيتي؟ هذاك هو النوع ديال الرجال اللي كيعجبك؟ هذاك هو النوع ديال الرجال اللي تعجبني، وماشي سوق سيدي في الرجال اللي تعجبوني كاملين. حتى انت راه لقيتي اللي تعجبك. شكون قالها لك؟ نعمة راه ما كاين حتى شي وحده تمر بلاصتك، وهذيك السيدة راني خدام معاها وصافي. مبروك عليك اسيدي الخدمة، ومبروك عليك حتى السيدة اللي خدماتك حتى هي. نعمة توحشتك، اقسم بالله تتوحشتك. بزاف هادشي هذا بزاف. كافف ما كيك لاباس. خرج عليا هاد الولد هذا من هنايا، خرجوا عليا. بشوية بشوية، مالك؟ خرج عليا هاد الولد هذا على برا، خرج عليا ولدك على برا، ما بقيتش مستحمله. بشوية بشوية، انت غادي تفيقيه بشوية. هذا راه غير الملائكة، ما تهضريش عليه بحال هكا. وعباد الله كنقول لك باغا نعس بخاطري، باغا نعس شي نهار بخاطري، ما بقيتش كنستحمل هاد الصداع. خرج عليا، خرج انت وياه نعسوا برا، خلوني نعس. صافي صافي. واه ما نعسش انا عباد الله. اش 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 اش. زيدي. مالك من وضنا على النبوري؟ والو عييت ما نخمم، بغيتك تمشي عند ديك المسخوطه. بدلتي الخطة؟ ياك قلتي ما غتعطيها والو. ما بدلت لا خطه لا والو، انا بغيت غير نطمعها شوية باش المرة الجاية تكتب لك الوكالة على كلشي. السيد دار فيا الثقة وعطاني الفلوس قبل ما نتكاتبوا كاع، لحقاش عارف شنو باغي يشري. شحال عطاك؟ عطاني 10 ديال المليون، السمسار غندور معاه شوية وهي غتدي لها 7 المليون. ويلي 7 كاملة، وانا اش غيجي من هادشي كامل؟ غيجيك في حقك انا و100 مليون وهاد الفلوس اللي غيدخلوا، ما تكونيش طماعه بزاف. ايوا على الله يصدق هادشي. اجي اجي حدايا اجي. شوفي هاد الفيلم واش عمرك تفرجتي فيه؟ الصراحة لا. غيعجبك. زين انت اللي صايبتي هادشي؟ انا اللي صايبت هادشي. جلس تفطر. تبارك الله عليك، انا عمر شي حد ما فششني بحال هكا. تستاهل. قال لي با الله يرحمه، خذها يا زينة يا حدقه، وانا عليها كنحسد السي ناصر الله يرحمه سوا واخا مات. داهم بجوج، دا الزين والحداكه. تبارك الله عليك خوينا زين. يلا نبحث عاود. واش وليتي كتكيفي لي انا بالعلالي؟ واش من نيتك؟ واش ما تخرج علينا؟ ما خصاتني على البلية، انا مريضه، انا طالع لي ال tension، راه ضارني راسي، خليني نتراكا مع مخي. واش هادو من نيتك؟ واش انا صندريه قدامك كنت كتقول لي بقات لي غير البلية؟ واش بغيتي تخرج علينا؟ اش قلنا لك؟ شنو قلت لك النهار الاول؟ قلت قلت لك ديري طابليه ونوضي الصباح بكري ونوضي تحركي، شوفي غادا جاية بعدا يعرفك راك خدامه هنا. واش نسيتي لاش جبناك؟ ياك اختي، انا راه مريضه، انا عندي الهشاشه كيضروني عظامي، ما فيا ما نضرب شي تماره، نبقى انا طالعه هابطة مع الدرج نضرب في الجفاف. بركة تماره اللي ضربت ما قداتكش. ما عندكش هشاشة باش تكيفي ياك؟ تديريه في فمك ديك الساعة تولي صحيحه. هبطي لي داك ال cendrier اللي تحت بيشوفوا، هبطي cendrier. ها هي. حيدي البريكه من تما. ها هي. الهشاشه ما كايناش ملي كتكوني كتكمي ياك، كتكوني بصحتك. الناس كيتهلاو في والديهم وفي ميماتهم ملي كيكون البراني وكيهزوهم في العماريه، وانت باغا طيحي ليا وتحكي ليا من اخري مع الارض. ترضي لي هاد الدله بنيتي وانا ميمتك. تبقايش تقولي بليتي وميمتي هنا، ما تعاوديش تذكريها على فمك الله يرحم باك. واش نسيتي بلي كاتبين على السيد؟ راه درت لي ورجلين باش ندخلك لهنا، راه تابست باش ندخلك لهنا، وانت باغا تخرجي عليا، باغا تفرتكي ليا العش. صافي دابا هو كيف فوق ولا خارج؟ راه في الحمام وانت جالسة كتكيفي ليا قدامه. صافي لا لا نعمه، نطيب لك شي حاجة للفطور، شي مسيمنات شي بطيبيطات، ندير لك شي اومليط. ها غادي ندير لك واحد ال panaché يكون فاعل تارك. يلا وتبقي لي على خاطرك. سي cendrier غبريه. على خاطرك. مأكدة اختي هادي 7 المليون؟ وحسبيهم اختي وتاكدي. لا حيت انا عمري ما شفت قد هكا ديال الفلوس، خفت نبدا نحسب ونتلف. ومالكي كتقيسيهم هكاك؟ راه ماشي مزورين. لا حاجة اختي اسيه، تقولي زعما شي كاب ولا شي حاجة. لا اختي ما كاينش داكشي، انا غير الصراحة اول مرة غنشوف هاد الفلوس كاملة. ولا تعرفي انا بغيت نطلب منك السماحة باش ما جاوبتينيش في التليفون، راه وسوس ليا الشيطان الرجيم لعنه الله عليه، والله سمحي ليا. ماشي مشكل، ما بيناتناش اختي. حفظك ليا. راه قلت لك والله الا تليفوني كان طافي. لا عرفت اختي عرفت. بسم الله. ولاش كديري؟ عتيقه عتيقه راه ما بيناتناش صاحبتي، انت راكي جارتي وحنا بحال الخواتات. راه شوفي راه هاد الوقفة اللي كندير معاك راه ماشي على ود الفلوس. انا عارفه اختي عارفه والله عارفه جارتي وحبيبتي، ولكن شدي على فلوس المركوب شدي. شوفي بيناتنا 1000 درهم ياك؟ صافي انا خديتهم. ولا وزيدك شي حاجة يعطيك السر. والله ما ناخذ ريال. لا صافي. شتي انتي بنت الناس وسيدي ربي والله ما غادي يخيبك، بغيت سيدي ربي يعطيك على قد نيتك. قولي امين. امين. كنت نسيت هذاك الشاري اللي شرا من عندنا الحانوت سولني على الهري ودوك الحوانت وعطاك فيهم 40 مليون. كل الله يبارك. صافي بيعي وشري معاه. باش؟ كيفاش باش؟ راه عندك الوكالة. لا هذيك الوكالة كان عندي الحق نبيع غير هذاك الحانوت. ايوا دابا شنو خصنا نديرو؟ دابا خاصك لاله ديري ليا وكالة باش نقدر نشري ونبيع في الاملاك ديالك كاملين. وكان عليك تقولي لي هاد الهضرة ملي كنا في المقاطعة. وما كنتش عارفه. دابا نوضو شنو؟ نوضو للمقاطعه نصاوب واحدة اخرى؟ ما كاين حتى مشكل، انا نصاوب لاختي الوكالة وبيعي وشري وجيبي لي حقي. شوفي يا اسيا انا راه عندي فك كامل الثقة، راكي جارتي وراه حنا مشلوكين الطعام. صافي الله يكبر. انا غادي نمشي اختي نجيب صاكي. سين. الو نجية هادي، اسمحي لي لا عيطت لك في هاد الساعة. أنا سعاد مرات ولد عمك طه. أنا كنعيط باش نسول على الوالد كيف بقى. لا غير قالوا لي الناس اللي راه في ال clinique جالس ومريض. ما مريضش، سمحي لي بزاف اختي، سمحي لي غير. ودابا هو فرنسا. مزيان مزيان، خليه يفوج واحد شوية مزيان. صافي الا كان غادي يرجع من دابا واحد السيمانة راه مزيان. سمحي لي بزاف. هذا واجب، هذا واجب. شعلي طفي. طفي، عاودي شعلي. صافي طفي طفي. بورلا خاسرة هادي. على يلا خسرات، هي راه خاسرة من حياة باك وحلف ولا شراها. صافي دابا كنقول لك البوله خاسرة وانت كتجبدي با الله يرحمه، تجبدي المواجع، خصك فوقاش تدوي عليه. ها الدوجه فين كنتي من الصباح وانا تنقلب عليك؟ ها مشيت اختي نشري لك ال cadeau ديالك د العرس مبارك وسعود. ويلي على ال cadeau، الله يكمل بالخير. انت قاده تشري شي cadeau واش من نيتك؟ وها قبلي عليا وصافي. غزال الله يكثر خيرك. شي اتاي؟ كاين راه في الكوزينة. انت عندها الذوق. عندها الذوق. ابركي واش دي الارض من خطيبتي لا تجيبيها في عظامك، انا قلتها لك انا بعدا. وما تخافيش عليا اختي رشيده، الله يخلف على الكمامة، والله الا راه ساترانه. حيت هما لا بغاو يجبدوك راه غادي يحيروا فيك، يجبدوك على بريحتك. البوليس راه ما كيبغيش لي يشد معاهم الضد. اختي الله يبعد بلايا على بلاهم. عاطيك اختي منين شتي الفلوس باش تشري لي ال cadeau؟ انت قادرة تشري شي حاجة اختي؟ تسلفت اختي، تستاهلي عندك كثر. كيفاش تسلفت؟ لو كان هادي ياك. وما كاين ما نخبي عليكم. شتي اختي نعمه اختي رشيده، انا تشركت الطعام معاكم وانا ماشي غداره بنت الحرام. ها السيدة راه باعت المحل وراه جابت لي الفلوس. يا ويلي، والهضره اللي قالت لك رشيده من نيتك؟ ها هذيك الهضرة اللي قالت لي اختي رشيده ما منا والو، السيدة معقولة. شحال تما؟ 7 المليون. 7 المليون؟ واش انت طايحة على راسك؟ واش كاين شي حانوت كيتباع ب7 المليون؟ غنقطع يديا من هنا غتبيعو بكثر. شوف ندوي مع اختي نعمه. وراه عندها الحق رشيده اختي، دخلي سوق راسك صافي، دبر راسها دير اللي بغات، حنا مالنا، هي راه كبيرة عارفه اش كدير. واخا، وما فراسكش المحلات اللي حاطه البيع؟ لا شوف راه السمسار كذاب، انا اللي قلت لها ديري ديك المحلات البيع، حيت انا مشيت دابا كان واحد المشكل وكان وقع في الصراحة الله، ونط حيدت لها ديك الوكالة القديمة ودرت لها دابا الوكالة تبقى تبيع وتشري في كلشي، غادي تبيع تشري كلشي تقاد الامور ديالها وغادي تجيب لي رزقي. ياك تبارك الله عليك. ويلي ما تخونيش، لا جارتي. شتي الناس اللي كتندبك كندبون هوك، شتي كون ما الحس كدوها البوليس، والله يا بنيتي تنتبعك ليه عندك الزرق كيطرطق العجل. كباتي كباتي.